السلام عليكم احبائي، مرحبا بكم في قناه كويزين حنان السوسيه. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم البريوش وبطريقه جديده. وعندنا في المقادير كاس ديال الحليب و3 كؤوس ديال الدقيق، عندنا بيضه كامله وبياض البيض وخلينا الاصفر اللي الدهن، عندنا ربع كاس الزيت، ربع كاس السكر او 3 ملاعق، وعندنا معلقه ديال الزبده حراره المطبخ، وعندنا راس معلقه ديال الملح، معلقه ديال الخميره الفوريه، وعندنا خميره الفانيلا او سكر الفانيلا مع الخميره الكيماويه. وغنخليكم مع طريقه التحضير. على بركه الله. غادي نضيف البيض مع ربع كاس ديال السكر مع السكر والفانيلا، غنطيبوهم الاولين ونسجمو. دائما ما تنخدمو البيض مع السكر هو الاول. غنضيفو الكاس ديال الحليب يكون دافي، وغادي نضيفو نص معلقه ديال الملح مع معلقه ديال الخميره الفوريه او خميره الخبز. كنحسو بالخميره انسجمت مع هاد المكونات. نضيفو الزيت، دابا غادي نضيفو ربع كاس ديال الزيت، مقادير ساهلين بغا يكونوا متوفرين عندكم وتحضروها على الفطور ولا الكوكي، كتجي رائعه. مرحبا بالناس اللي جداد عندي في القناه، اللي يلاه شافوا القناه ديالي كنتمنى على الاشتراك والتعليق وتشجعوني يوصلكم الجديد ديال الوصفات. دابا غنضيف كاس ديال الدقيق، يعني ممكن الا خاصنا كميه ديال الدقيق نضيفوها ولا خاصنا حليب نضيفوه الا جاتنا العجينه قاصحه، وإلا جاتنا مرخوفه بزاف غادي نزيدو الدقيق. زدت الخميره الكيماويه تنسجم لينا هذا المكون مع الخميره الكيماويه، ما يبقاوش دوك الفقاعات. وغادي نضيف الكميه المتبقيه. دابا غادي نحيدو التراب اليدوي، غنخدمو غير بيدينا. غادي نضيف المتبقي مع نص كاس ديال هذا اللي هو نص الاخر. بسم الله.
نضيفو هاد النص. كما شفتوا زدت 3 الكيسان وباقي العجينه ملخوفه. دابا غادي نضيفو معلقه ديال الزبده، غنحاولوا ندخلوها في العجين، يعني 3 الكيسان كميه ما جاتش ليا مع العجين. غادي نضيف كاس اخر. كما شفتوا العجينه باقا مخوفه. غادي نضيف نص كاس. ركزوا معايا مزيان، درت 3 الكيسان ونص كاس ديال الدقيق. المقادير مضبوطين غنحطوهم في صندوق الوصف باش ما يكون عندكم حتى مشكل. دابا غادي ندهنو يدينا بالزيت. الكميه اللي دخل ليا ديال الدقيق هي 3 الكيسان ونص. طاقه نجمع العجين باش كيلصق في يدي. دابا من بعد ما جمعتها وكورتها بحال هكا غادي نغطيها بشي بلاستيكه ونخليها حتى تختمر وتضاعف الحجم ديالها، وغادي نكمل معكم الطريقه ديال البريوش ديالنا. كما شفتوا معايا العجينه ديالنا ضاعف الحجم ديالها واختمرات. دابا غندير يدي الزيت باش نفرغ منها الهواء هكا. ودابا غادي ندير فيها كويرات صغار. من بعد ما كورت البريش ديالنا ها هو وجات ليا 12 حبه، وهذه الكبيره وحده كنخليوها تكون كبيره. غادي ناخذ عجينه غادي نحلوها بحال هكا غير بيدينا. نقسموها في الوسط. ندير الشوكولاته هنايا ونجي ليه هكا. بالطريقه ها هي. نفس العملية غادي نقطعوها في البلاصة بالموس أو بالمصاص ديال البيتزا. هكا حتى نكملو العجينة كاملة.
نديروها طويله في الجناب بحال هكا ونبسطوها. دابا غادي نقطعها هنايا بهاد الطريقه. نحط الشلاط كنحاول ندير ليها بحال هكا. نجبدوها شويه ونحاولوا بلا ما نضغطوا عليها نضربوها. بهذا الجانب غادي نديرو هنا من بعد ما كملت الكميه كامله خديت المول درت ليه الزبده ورشيته بالدقيق. غادي نجيب واحد الشبانيه صغيره نحطوها هنايا. صافي غادي نجيو نستفو الشكيله ديال البريوش ديالنا بهاد الطريقه. دابا غادي نحيد هاد الجبانيه غادي نحط هادي هكا. غادي نجيب هادو الجناب بالطريقه. دابا غادي نخليوها تختمر من صغير النص، ما تختمرش بزاف يعني غير تطلع واحد شويه. وغادي نجيبو المكون الاساسي اللي هو سر نجاح البريوش ديالنا اليوم. من بعد ما خلينا البريوش ديالنا يرتاح يعني خمر نص خمره، دابا غادي نضيفو المكون اللي قلت لكم. غناخدو كوكاكولا، غنوضع ربع كاس، ما نكتروش بزاف كيبان لكم، ربع كاس. وغنحاولوا نديرو ليها هذا المشروب بهذه الطريقه. يعني بالمكونات اللي فيه غادي يخلي البريوش ديالنا ينجح معنا اليوم، ما تهزيش ليه الهم. شويه بشويه المكونات اللي فيه بحال كتمارس واحد الضغط وواحد التفاعل مع الخميره اللي درنا للبريوش. يعني نحاولوا نديروا ليها هاد ربع كاس بهاد الطريقه، غير شويه شويه. غنعاودوه من الاول كي غادي تشرب هذا المشروب كله. وغادي نرجعوه باش يختمر، باش يتضاعف الحجم ديالو. عاد غادي ندخلوه للفرن.
غتشوفوا النتيجه ديال هذا المشروب كيفاش غادي تكون، يعني رائع وراقي. ومرحبا باللي شاف القناه ديالي اول مره، نورتوا القناه. هانتوما كما شفتوا معايا هو كملنا ديك ربع الكاس ديال كوكاكولا. صافي دابا غادي نغطيوها بشي حاجه ما توصلش لسميتو الماء باش مازال غتضاف الحجم ديالها، وعاد غادي نرجع نكمل معكم الطريقه. هذا هو البريج ديالنا من بعد ما اختمر. كنظن لكم هذا المشروب المفعول ديالو على البريج، ها هو ضاعف الحجم ديالو بزاف. نتمنى يبان لكم. دابا غادي ندهنو بالاصفر البيضاء مع قطرات من الحليب، نخلطوهم مزيان. دابا غادي ندهنو بها البريج ديالنا. هنا من بعد ما دهنت البريج ديالنا بالاصفر البيضاء كما شفتوا معايا، دابا غادي ندخلوه للفرن يكون بارد، يعني على درجه 180. غادي نخليوه تقريبا 20 دقيقه، وغندير ليه هنا بحال سميتو ديال الكيكه، يعني غندير العافيه غير من التحت وما غاديش نحلو عليه الفران. هذا هو الشكل النهائي ديال البريج ديالنا، كنتمنى يعجبكم. من بعد ما طيب شعلت عليه الفران من الفوق باش يجي محمر بحال هكا. كنتمنى يعجبكم وتجربوه، كيجي رائع. وغادي نوريكم باش تشوفوه من الداخل. هو من الداخل كتشوفوا معايا من تحت يجي رائع. ها هو، كنتمنى تجربوه، غادي ينجح معكم. كينتفخ، كيجي زوين ورائع وخاوي من الداخل بحال القطن. كنتمنى تجربوه، وما تنساوش تخليو ليا لايك، واللي جديده عندي في القناه تشترك عندي باش يوصلها كل جديد ويوصلوها الوصفات جديده. كنتمنى تعجبكم. مع السلامه، الى اللقاء ان شاء الله حتى الفيديو جديد. لو المحتوى عجب حضراتكم اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس ودوسوا لايك على الفيديو عشان يوصل لكم كل الجديد.